سلام تخاتلتنا نلو مستسنادو حصرت حبريتا نابخوم كنبل آتو تولد قبر مريم من قد أير هند كمرح تشيمو نزودو هافتو زقتلو قبانياتات بنزع كلقاقو بيت فرد وسينو إيهابا سلسة أبالاتو كمستأسرو قليزو سراويت تجراي أب شررينا أب استخايدة كينات عاود كم زمزجبة حبيرو نزودو هافتو زقتلو قبانياتات بنزع كلقاقو بيت فرد وسينو 13 حاسة 2015 عام تمرت زودو هافتو قبر مسكال زتابهالت من إسي ياريد قبر سلاسين أنقصهم هايلة ماريا من بستاوهالو سبات كم استقتلت فلت اتوم بقتلت زودو ستطرطرو قلة مناسي قدايوم ببيت فردي كرأز أنيحو قدم أوارح قبانياتات مقالم ترقاقيزو عدم لكع إسرات تفريدو ومنيرو لومي 29 حاملة أبزو على مجاوعة مكل خال كيد اليوم بنزاك السنابتو ما أخلاي بيت فرد كتما مقاله بينهيبو اتلوم استوهابه فردي أب تقراي لعلنا حقي بقلص كم زتاقهاسة زملاقة يوب بمبال تنتنتي أم مزرابي ركب قدم كبل تمساسالي قبن زفت أمو سوات بموت كي ترفه زتقزعو مهلاوم بمزخخار مسقت للسودو تتحاحيزو جن كاب كيدي اتكركر جميرو عن كفكف كم زنابره زذكريو آتو تولد قبر مريم من قد أير هند كمرح تشيمو وانا فتام مسرح من قد أير إثيوبيا زنابره آتو تولد قبر مريم من قد أير هندي إير إنديا نكمرح تمريزلو نمن قد أير إثيوبيا نعسرت عامتات زمرحة آتو تولد بحافشة أبتتكال لعلي 10 عامت سريحيو نسو وانا فتام مسرح من قد أير نحلوه اتتكال كاب أفريكا قداماي من قد أير كخون مقبارو يذكر آتو تولد أبز إوان من قد أير هندنك مرح حلافنا توهيبو كمزلو مع خناس زينا اتهاجر حبيرون أتتولد قبر مريم كساقل تشحن 14 عام تمرت أب حلافنا تزأنح خوينو دحر ممتع دكتور أبي أحمد أبتع عامت بمخنيات عنا كاب حلافنتو كمزل غاقا يفلد سراويت منجست فيدرال مسعود تقات محمد حمدان دقالو سودانن كاب استفلالي كبابيتات استأخاخو ملشاتاتن كالوت عتقاتن بمحاز 25 حاملة 2018 عام تمرت أب زوبا معراب تقراي بأنفت شررينا أب لعلي سراويت تقراي متأنا سفيح متقعت مقفاتو بأوانو بمنجست تقراي مجلسي كم ستوهابي يذكر أبتو بوتا زنبرة سراويت تقراي نتبوغن سراويت فيدرال زتختلو متقعتتات بممكات أب لعلي سراويتن مشارقتن سف زي بالكسارة أبزيحون بأشحاز زوزارو موتن قسلن بمقبار كاب حمورا كساب قندر أبزلوات تكالات عنا آقلقلوت حكمنا كرخو كمستقبرة سراوي تقراي أبزوزو مقلز حبيرو أبزيوان أبتخباب زركب سراوي تقراي لمود مدلوات كيرو أبتتنك كم زركب ات مقلزي وسيخو حبيرو ات مقلزي كم زحبرو سراويت منجست فيدرال زي تزقبيو عاد أفاز قطو مخوينو مورال سراويتو أم حلاون نمحبر سب عالم أم مدنقارن يركبيلو نحلافي هزبا وركبات حاويسو 3 أبالات إيهابا كم استأسرو تحبيرو 3 أبالات ودب إيهابا بزي وقعو مخنيات كم استأسرو اتودب أفليتو حلافي هزبا وركبات اتودب زخوانا يسحاق ولي حاويسو 3 أبالات دقفتن أبز حالفو قلت معالتتات بفيدرال بوليس أب قطصر كم زوعالون كساب حجز تأثروا له مخنيات كم زي تقلت له من تحبيرو وانا صحافي اتبارتي مستر سلاسي تامرات مس أرديس ستاندرد أبز قبرتو حتصير قالم للس كم زحبرتو اتما أسرتي 27 حاملة قلت شحن 10 عام تمرت بطبقة أبرا نقوس كم زجمرن أبتعلتتون يساق ولداي أب قطصر كم زوعالة قليزا بتوسخي لومي 28 حاملة دما أبابا أكالو زتبالة أبالة تبارت تأثيرو كم زركب أرديا إيهابا إزوم بزي فولي مخنيات تأثيروم زلو أبالاتو بهصوص كم أسر تكفتحو حاتيتلو أمونغو سراويت منجست فيدرالن سراويت تقرايز تخايدة وقع أبلع لسدتنياتات حادقا كم زبزح منجست سودان قليزو
ብሰንኪ እቲ ኣብ ሸረሪና ዝተኻየደ ውግእ ስደተኛታት ግዳይ ከበድቲ ኣጽዋራት ከም ዝኾኑ ንሚኒስተር ጉዳያት ውሽጢ ዓዲ ሱዳንን ኮሚሽን ስደተኛታትን ምሕባሮም ተገሊጹሎ መንግስቲ ኢትዮጵያ ነቲ ጉዳይ ዛጊድ ዝበሎ ነገር የለን